السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه بقى ايه الفيديو ده فيه كام نقطة كده انا كنت حابب اتكلم فيهم بس باستفاضة. فانا قلت ايه، خلينا نعمل الفيديو ده ونحكي فيه شوية. اول نقطة هنتكلم فيها النهاردة نقطة بنيامين نتنياهو. ايه اللي حصل في موضوع بنيامين نتنياهو؟ زي ما احنا كلنا عارفين، الحرب اللي كانت قايمة بها اسرائيل على غزة وعلى طبعا ايران وعلى لبنان وعلى سوريا، وكان بنيامين نتنياهو بيطول في الحرب دي على قد ما يقدر. كان السبب الرئيسي او السبب الاول في الموضوع ده ان بنيامين نتنياهو عليه جرايم ومتقدم للمحاكمة في اسرائيل وعليه مصايب سودة في اسرائيل، وكان الهدف الاساسي من الموضوع ده كله ان هو يطول في الحروب على قد ما يقدر علشان يقدر ان هو يخرج او ان هو يتملص من الموضوع ده، او ان هو بعد لو جاب انتصار قوي، انتصار كبير، يقدر ساعتها يتكلم مع يعني مثلا رئيس الحكومة او يتكلم مع اي حد ايا كان علشان يقدر ان هو يديله عفو من الجرائم بتاعته. طيب هو مشي في السكة بتاعته دي وحارب في كل الاتجاهات وخسر خسائر كبيرة جدا، وخسر في غزة، وخسر طبعا علاقته بالعرب بعد طبعا الموقف بتاعه لما ضرب اللي هو وفد حماس في قطر، وبعد حربه مع ايران، وبعد كل الحروب دي، وبعد اللي هو بيعمله دلوقتي كمان في سوريا. طبعا هو شغال في سوريا وعمال بيدخل كل شوية وياخد مساحات زيادة ويعمل سور حديدي، وياخد مساحات زيادة ويعمل سور حديدي. ولبنان طبعا في عز ما هو بيعمل كل ده فجه اتقدم خلاص للمحاكمة. فالمفروض ان هو يتحاكم، عنده جرايم ما شاء الله، يعني عنده جرايم هو ومراته سارة. ايه الجرايم؟ عنده جرايم رشوة، سرقة، استغلال منصب، كل اللي انت عايز تقوله. يعني انت بتحكي على واحد لا ذمة ولا ضمير ولا مبدأ، فعمال بيلوش يمين شوية وشمال شوية، وكمان سارة مراته كمان معاه بتلوش معاه يمين وشمال واستغلال مناصب وي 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 فتقدم للمحاكمة. طيب هو المعلم برضو بيشغل دماغه وعايز يخرج من الموضوع ده، عايز برضو ان هو ايه، يلاقي له مخرج، لان الدنيا دلوقتي حاليا هي الى حد ما هادية مش زي الاول. فيعمل ايه؟ فراح جاي المعلم عامل فيديو حلو كده جميل، طلع في الفيديو ايه، بيتكلم نوع من الايه، استغاثة او طلب او رجاء لمين، لرئيس اسرائيل. طلع بيتكلم في الفيديو ده مع رغم او مع العلم ان هو كان ممكن بمنتهى البساطة اصلا يعني ان هو ما يعملش فيديو ويروح للراجل يقابله كده فيس تو فيس ويتكلم معاه وي انما هو بعت له رسالة من خلال فيديو عامله على السوشيال ميديا. ايه الرسالة؟ بعد بيقول له ان احنا فيما معناه يعني ان احنا حاربنا كتير، وان احنا وي وان المنطقة بالكامل داخلة على مرحلة خطيرة جدا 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 في وقت قريب. يعني الراجل بيتكلم من خلال كلامه يعني ان هو بيحكي في شهور والمنطقة هتخش على مرحلة خطيرة جدا جدا جدا. طب ايه قصده من كده؟ ليه هو عمل الفيديو ده؟ وليه هو ما راحش للراجل بدون اعلام ولا الشو ولا الفيديوهات وهو راح يتكلم معاه بما ان انت دي اسرار؟ ولا هو قاصد ان هو يوصل رسائل من خلال الفيديو ده للناس عشان تفهم في ايه او علشان يحذر؟ ثم ايه اللي المنطقة داخلة عليه حرب؟ هو بيحكي اللي يتفهم من الفيديو بتاعه ان هو بيتكلم عن حرب كبيرة جاية في الشرق الاوسط ولازم ان احنا نستعد لها. فبناء على كل الظروف دي هو بقى بيتكلم بيطلب من رئيس اسرائيل ان هو يعفو عنه هو ومراته وعن كل الجرائم اللي هو عملها. ليه؟ ده كله بسبب ان هو شايف ان في حرب كبيرة هتحصل
في المنطقة الفترة اللي جاية، فبناء عليه لازم ان هم يكونوا مستعدين وجاهزين، والموضوع عندهم يبقى يعني احنا ايه، بلاش نلتفت لهذه الامور. ايه مش عارف خلافات داخليه وان انا عليا قواضي وانه لا لا لا، مش وقت الكلام ده. خلينا في الاهم، الا وهو ايه؟ طبعا ان في المرحله اللي جايه في حرب كبيره هتقوم، ولازم ان احنا نكون مستعدين ليها. طيب هنا نتنياهو كان قصده على ايه؟ ايه هي الحرب الكبيره اللي هو بيتكلم عليها جايه في المنطقه؟ طبعا كلنا نعلم ان في الغالب هو كلامه كله على ايران. اسرائيل حاليا شايفه ايران بتجهز نفسها كويس جدا جدا جدا. دفاعات جويه جابت من روسيا الاس 300 والاس 400 والمدى الطويل والمدى المتوسط والمدى القصير، جابت برضو دفاعات جويه من الصين، جابت طيارات حربيه من الصين وروسيا، وعماله ايران بتقوي في نفسها، وده طبعا ضد رغبه اسرائيل. فهي اسرائيل شايفه كده. وعلى فكره الناحيه الثانيه برضو ايران شايفه برضو ان اسرائيل وايران لازم وحتما داخلين في حرب مع بعض. الموضوع ما انتهاش، مش هي حرب ال 12 يوم وخلصت على كده، لا لا لا. ايران شايفه ان هي هتحارب اسرائيل، واسرائيل شايفه ان هي هتحارب ايران، ولذلك هما الاثنين كل واحد فيهم عايز يستعد اتم استعداد للحرب اللي جايه، علشان كل واحد يبقى جاهز، لان هما الاثنين خدوا درس كويس جدا من حرب ال 12 يوم. ده عرف ايه القوي عند ده، وده عرف ايه القوي عند ده. اسرائيل طبعا بتشتغل في ايران بشكل قوي، وليها عملاء هناك في ايران، جواسيس على الارض شغالين لصالح اسرائيل، وطبعا جميع الاخبار وجميع التفاصيل واصله لاسرائيل. فبناء على ذلك هي عماله بتستعد عشان تكون جميع الغلطات اللي مرت عليها لما كانت في حرب ال 12 يوم. وعشان نكون برضو الكلام واضح، حرب ال 12 يوم دي خلصت علشان اسرائيل هي اللي ما كانتش قادره. اسرائيل هي اللي طلبت بقى من امريكا، خلاص تعالي لازم امريكا تتدخل في الحرب، لان خلاص كده كانت الدفاعات الجويه الاسرائيليه كانت خلاص على شفا ان هي خلاص تنهار. فحرب ال 12 يوم دي علمت الطرفين سواء ايران او اسرائيل، علمتهم درس كبير جدا جدا جدا، اللي بيه هما الاثنين جواهم نفس الفكره، انه هما الاثنين لازم داخلين حرب مع بعض، فهم الاثنين لازم يستعدوا لهذا الامر بشكل قوي. فبناء عليه نزل بنيامين نتنياهو الفيديو بتاعه علشان بيتكلم مع رئيس اسرائيل انه هو سيبوني دلوقتي وعفوا علشان احنا نستعد اللي جاي. وعلى فكره ما يمنعش ان ده يبقى برضو نوع من انواع الردع. يعني ايه الردع؟ يعني دولة خلينا مثلا نتكلم مصر بتجيب اسلحه وتجيب غواصات وتجيب مضادات وبتجيب صواريخ وبتجيب طيارات وبتجيب احدث الحاجات وكل الحاجات وكل المعدات ودبابات، وبتخش في التصنيف العالمي من احسن 10 جيوش في العالم. ليه كل ده مصر بتعمله؟ علشان تبني جيش قوي يبقى جاهز لاي حاجه او لاي مواجهه في اي وقت. دي رقم واحد. رقم 2، في حاجه اسمها قوه الردع. قوه الردع ان هو لو في بلد حبت ان هي تدخل حرب مع مصر، قبل ما تدخل الحرب بناء على جميع الاستعدادات بتاعه مصر دي اللي هي شايفاها الدولة دي، بناء عليها الدولة دي تفكر 1000 مرة قبل ما تخش مع مصر الحرب. دي اللي اسمها قوة الردع، ان انا بعمل قوة بوريها لكل الناس لكل البلاد، بتبقى عارفة قوتي عاملة ازاي، بحيث اي بلد تفكر تعمل حاجة
لازم تعمل 1000 حساب. فبناء عليه ممكن اي دولة حبت ان هي مثلا تدخل حرب مع مصر انها تفكر وانها تتراجع بناء على القوة اللي فيها مصر، دي اللي اسمها قوة الردع. فممكن يبقى بنيامين نتنياهو بيعمل كده من باب ان هو عايز يقول، وطبعا كلامه مفهوم، ان الرسالة رايحة لإيران، ان هو يا إيران احنا مش هنسيبكم، فحاولوا تحلوا الموضوع بتاع طبعا ايه الوكالة الذرية والنووي وكل الكلام ده، انتوا حاولوا تاخدوا فيه خطوات ايجابية علشان احنا مش هنسكت. ممكن تبقى دي برضو من ضمن الرسائل المبطنة في الفيديو بتاع بنيامين نتنياهو. فدي اول نقطة كنت انا حابب اتكلم عليها، وهو الفيديو بتاع بنيامين نتنياهو الخاص بطلبه من رئيس اسرائيل ان هو يعفو عنه، علشان المنطقة الفترة اللي جاية هيبقى فيها حرب كبيرة. طيب تاني نقطة عايزين نتكلم فيها ايه؟ تاني نقطة عندنا هنا في مصر في حاجة مهمة جدا لازم نتكلم فيها. مشروع الطاقة الشمسية في سيناء، او بالاخص في طور سيناء. ايه اللي حصل؟ الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي ورئيس الوزراء والوزراء والحكومة عامة خدوا قرار ان هم يعملوا محطة طاقة شمسية في سيناء. طيب محطة طاقة شمسية في سيناء او في طور سيناء، هنقول ليه؟ طب ما يعني احنا عندنا كهرباء وعندنا فليه؟ ليه؟ دي هنجاوب عليها. طيب ايه؟ طيب يعني طب ايه المحطة، او ايه هي قدرات هذه المحطة؟ مصر هتعمل في سيناء محطة طاقة شمسية، وهتكون اكبر محطة طاقة شمسية في العالم، قولا واحدا اكبر محطة طاقة شمسية في العالم. ايه ليه؟ او ايه السبب؟ او طب ايه مواصفاتها؟ محطة الطاقة الشمسية دي هتولد 15 جيجا واط، هتولد 15 جيجا واط كهرباء، او 15,000 ميجا واط من الكهرباء. طيب هو احنا الرقم ده، ما هو في ناس ما تعرفش او ما عندهاش معلومة، طب هو احنا الرقم ده كبير ولا صغير ولا ايه الرقم ده يعني؟ عشان نعرف الرقم ده كبير ولا صغير لازم نقيسه بحاجة تانية. هنقيسه بأول حاجة مثلا بالسد العالي. السد العالي بيخرج كهرباء 2100 ميجا واط في السنة. يبقى السد العالي بيخرج 2100 ميجا واط، تمام؟ او 2.1 جيجا واط. ماشي. محطة الضبعة النووية اللي احنا طبعا شفنا من وقت قصير جدا لما كان في احتفالية في مصر طبعا، وكان الرئيس المصري جاي في التلفزيون، وكان جاي الرئيس الروسي برضو على تركيب قلب المفاعل في محطة الضبعة النووية. محطة الضبعة النووية لما تكتمل اللي هم الأربعة مع بعض هتخرج 4800 ميجا واط. طب 4800 ميجا اللي هم 4.8 جيجا، يعني دي بتخرج 4800. محطة الضبعة النووية اللي طبعا واخدة زخم كبير جدا، وكان عليها كلام كتير جدا، وكانت يعني افتتاح عظيم وقوي، وان شاء الله تكمل بألف خير، عشان هي دي لسه اول واحدة، وهم المفروض ان هم يعني في 4. طيب يبقى دي 4800 ميجا واط، والسد العالي 2100 جيجا واط. تخيلوا ان الاثنين دول يعتبروا كام؟ 6900، قول 7000 جيجا واط. طيب محطة الطاقة الشمسية اللي هتتعمل في سيناء او في طور سيناء تحديدا 15,000 جيجا واط، يعني احنا بنحكي في ضعف السد العالي ومحطة الضبعة النووية مجتمعين طاقة شمسية في طور سيناء. الله، يعني المشروع ده كبير. مشروع كبير، مشروع قوي جدا جدا جدا، وطبعا هيبقى فيه تكلفة عالية ليه.
انت بتحكي في 15,000 جيجا وات، بتحكي في اكبر مشروع طاقة شمسية على مستوى العالم. طب واحنا يعني احنا برضه عايزين بس نضيف كده حته جانبيه. مصر الايام دي بتعمل اللي هي اكبر كل حاجه في كل حاجه، عشان تبقى الناس برضه فاهمه يعني. اكبر مشروع طاقه شمسيه، اكبر برج في افريقيا، اكبر كوبري على مستوى العالم او اعرض كوبري على مستوى العالم. ففي حاجات اكبر بكتير يعني مصر عماله تعملها، ويا رب ربنا يديمها علينا نعمه يعني. طيب المهم، فأكبر مشروع طاقة شمسية على مستوى العالم بيتعمل في سينا. طب ليه؟ وهل احنا محتاجينه؟ وهل سينا محتاجة الكلام ده؟ طب ما هي سينا فيها وفيها. لا لا لا، سينا محتاجة واحنا محتاجينه، وده ضروري وده لازم يتعمل. خلينا نحكي بشكل تفصيلي اكتر. سينا من ايام الحرب 73 او قبل الحرب، او سينا طول عمرها، سينا تعتبر جزء ما هوش جوه مصر، يعني بره مصر، ولكنه قلب مصر. يعني هي بره مصر، ولكن سينا تعتبر قلب مصر. فكانت طول عمرها سينا كانت مهملة، او بلاش مهملة، ما كانش في حد بيهتم بالتنمية في سينا. ما كانش في حد في دماغه ان هو يعمل نفس الشغل اللي هو مثلا بيعمله في القاهرة والجيزة، يعمل نفس الشغل ده في سينا، او بلاش نفسه، خلينا نقول نص الشغل ده في سينا. لا لا لا، ما كانش في حد بيجي مهتم بالتنمية في سينا بالشكل القوي ده، على اعتبار ان هي بعيد وانها. لا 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 لا، لحد لما جه الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، وبدأ واول ما بيقول عشان الناس يبقى عندها او يترسخ في ذهنها فكره ان سينا دي يا جماعه دي مصر، دي ما هياش قطعه كده بعيده عننا، سينا دي مصر. عمل ايه اول حاجه؟ بسم الله كده 6 انفاق، دخلونا بقى سينا بقى، ويبقى دي بلدنا ونروح ونيجي براحتنا، مش هنقف كلنا على نفق ده. يعني والله العظيم نفق صلاح سالم ده، علشان الواحد كان يسافر بس يروح شرم الشيخ ولا حاجه ولا يرجع، كان بيعمل 1000 حساب للنفق ده، علشان تقف بقى طابور عليه عشان تعدي، وعلشان تعمل، وعشان تفتيشات. مش برضو مش قصة تفتيشات، قصة ان انت عشان تعدي منه كده بعربيتك وتمشي بتاخد وقت قد ايه، وعشان برضو تيجي. يعني انت لو انت واخد اجازة من الشغل مثلا 5-6 ايام، احسب فيهم يوم ضايع بس ما بين النفق وسينا، مع رغم ان هي كلها على بعضها مفروض انها مثلا 4 ساعات رايح 4 ساعات جاي، خليهم 5 و5. انت ممكن تضيع 24 ساعة في الطريق، عشان كان في عندنا نفق واحد بس، وهو نفق صلاح سالم. دلوقتي يا معلم انت عندك 6. يبقى اول ما جه الرئيس عمل ايه؟ بسم الله 6 انفاق كده، عشان احنا بس نبدأ نتكلم كده ان السنة دي بتاعتنا. طبعا الانفاق دي في منها اللي هي الانفاق المدنية اللي احنا بنستخدمها، واعتقد وده رأيي يعني ان فيها حاجات تانية، استخدامات عسكرية بلدنا برضو نعمل فيها اللي احنا عايزينه. المهم، اول حاجة اتعملت الانفاق. بعد كده اتعمل في سينا نفس اللي بيتعمل في المحافظات العادية، يعني بيتبني فيها البلد او الحكومة بتبني العماير والشقق للشباب، واللي بيقدم وياخد، وتقسيط على 20 سنة. كل ده في جميع محافظات مصر وسينا. وهي سينا مش من ضمن المحافظات دي ولا ايه؟ بل بالعكس، كمان عملوا في سينا نظام اللي هي البيوت اللي هي الدور الواحد، اللي هي شبههم قوي، بيوت اللي هي جميله جميله جميله، دور واحد كده شبه البيئه بتاعت السيناويه، او البيئه بتاعت اللي هم العرب اللي هم قاعدين في سينا. فعاملين بيوت دور واحد كده شكلها جميل. وفي اماكن تانية معمول فيها زي مثلا راس سدر، دي فيها برضو نفس الموضوع، فيها بيوت على يعني في عماير وبتاع، فيها كل الكلام ده. فاللي انا عايز اقوله ان سينا جالها رئيس ياخد باله من سينا، ويعمل في سينا نفس اللي بيعمل في جميع محافظات مصر، في التنمية، في البنى، في الطرق. يعني احنا معلش انا اسف برضو، هو كان طريق واحد اللي احنا بنسافر بيه شرم الشيخ، كان طريق واحد بس رايح جاي. دلوقتي يا جماعة لو انت حابب تسافر شرم الشيخ مثلا
في 3 ساعات هتروح شرم الشيخ، 3 ساعات. الطريق طبعا بقى رايح 3 حارات وجاي 3 حارات بقى يعني سينا بقى فيها اهتمام زيها زي جميع محافظات مصر، بيتعمل فيها نفس التنمية، بيتعمل ليها نفس الاهتمام وليها نفس القدر من الشغل يعني والعمل، وفيها كل شيء. ويضاف على كل ده محطة الطاقة الشمسية، أكبر محطة طاقة شمسية في العالم. برضو ليه؟ علشان لو كانت البلد عملت تنمية في سينا، هنقول مثلا التنمية دي وليكن يعني بنسبة 20-30%، لا البلد عايزة توصل ل 80 و90%، نعمل محطة طاقة شمسية، نعمل علشان تيجي مصانع وتيجي شركات وتيجي ويجي جميع اي حد مستثمر عايز يجي مصر ويبقى عنده فرص كبيرة للاستثمار. عندك طبعا المنطقة الاقتصادية اللي هي في قناة السويس، وعندك سينا، تعالوا اعملوا فيها مشاريع، تعالوا اعملوا فيها فنادق واعملوا فيها مشاريع اعملوا ما بدلكم. المهم ايه؟ البلد بتعمل ايه؟ بتجهز الارض او بتجهز المنطقة او المكان، بتجهزه علشان تيجي انت كمستثمر تشوف انت ايه الفكرة بتاعتك اللي انت عايز تعملها وتعملها. فهي لازم الارض، لازم الدولة انها تجهز لك البنية التحتية كلها بالكامل، بحيث انت تيجي تعمل كل حاجة. تيجي انت عندك المشروع بتاعك ايه، هو انت عندك المصنع ايه، انت عندك السياحة ايه، انت عندك فنادق ايه، انت عايز تعمل ايه، انت بتيجي تقدر تعمله بمنتهى البساطة. ولكن الدولة بتعمل الدور اللي عليها. فزي ما بتعمل الدور اللي عليها في جميع محافظات مصر، بتعمل الدور اللي عليها في سينا. سينا دي على فكرة فيها محافظتين، محافظة شمال سينا ومحافظة جنوب سينا، ودي فيها مدن ودي فيها مدن. وعلى فكرة سينا أكبر من بلاد كتير في العالم، يعني سينا بس لوحدها كده أكبر من بلاد كتير في العالم يعني. فالشاهد من الكلام إن سينا جالها الرئيس اللي يشوفها منطقة زيها زي مصر، وإن هي لازم تتطور زي باقي المحافظات، وإن يحصل فيها تنمية زي باقي المحافظات، وبدأت فيها تنمية بقالها سنين وشغالة ومستمرة. فمشروع الطاقة الشمسية اللي في سينا، اللي هو أكبر مشروع طاقة شمسية في العالم، بدأ، وإن شاء الله سينا بيه وبجميع المشاريع التانية بتروح في حتة تانية إن شاء الله. ده بخصوص سينا. تعالوا نتكلم في حاجة تانية بقى مهمة جدا، الجيش المصري والقوات المسلحة. الجيش المصري جيش الحمد لله قوي، جيشنا، جيش بلدنا، الجيش بتاعنا احنا، اخواتنا، ولادنا، ابهاتنا، قرايبنا، ده جيشنا بتاعنا. ما عندناش الحمد لله حد، ما عندناش مرتزق، ما عندناش الحمد لله ميليشيات، ما عندناش حد عنده اطماع عسكريه في البلد، ما عندناش الكلام ده الحمد لله. جيش مصر طول عمره من ايام الفراعنه، من اول بلد في العالم عرفت يعني ايه بلد، وهي مصر. اول بلد في العالم عملت بلد وعملت كيان كان مصر، وعملت جيش برضو كان مصر. فمصر طول عمرها جيشها واحد، بتاعها، بتاع شعبها، بتاع ناسها. ما عندناش الحمد لله لا الميليشيات، ولا عندنا الحمد لله مرتزق، ولا عندنا الكلام ده كله. كل واحد، كل بني ادم، كل شخص واحد، من اول العسكري لحد الفريق في الجيش المصري، ما عندوش اي مانع ان هو يضحي بنفسه وبدمه لو جه الموقف عشان خاطر مصر. يعني لو جه موقف لازم ان انت تضحي بروحك دي، بروحك تروح علشان خاطر مصر. الحمد لله كل الناس اللي عندنا ما عندهاش مانع ابدا انها تضحي بنفسها عشان خاطر مصر. بخلاف لو انت مثلا الميليشيات دي بتبقى جايه من البلد دي 200 300، والبلد الثانيه 1000، والبلد الثانيه 500، والبلد الثانيه 700، والبلد الثانيه فاهمه. فبنجمع ده كله وبنعمل ميليشيا. الهدف الاول لكل فرد في افراد الميليشيا دي الماده، الفلوس.
انما ممكن في اي لحظه لو لقى الدنيا الحرب بقت شديده والوضع بقى صعب عليهم، سلام عليكم ويسيب السلاح ويمشي ولا فرق معاه. لكن احنا مثلا من ضمن العقائد اللي في مصر اللي هو السلاح نفسه لا اتركه قط حتى اذوق الموت. يعني حتى الفكره نفسها ان انا السلاح ده حته مني ما ينفعش اسيبه. الحاله الوحيده اللي ينفع ان انا اتخلى فيها عن سلاحي ان انا ابقى ميت. دي يعني دي العقيده المصريه. لكن الناس الميليشيات وكده بيبقوا طبعا دي ناس في اي لحظه لقى الحرب ولقى الدنيا كده ما هياش في صالحهم، لا طب سلام عليكم اهرب انا بقى، انا خدت اللي خدته خلاص، او يعني كفايه عليا كده. انما انا اقعد انا موت نفسي ليه يعني؟ انا جاي استرزق، جاي في سبوبه، جاي اعمل مصلحه، مش جاي اموت. لا يا عم الحاج انا عندي عيال، ويروح سابك وقالب. الجيش المصري ده ولله الحمد يعني من اقوى الجيوش في المنطقه. الجيش ده بيبقى عايز اسلحه، بيبقى عايز استعدادات، بيبقى عايز تجهيزات، بيبقى عايز كل ده زي ما احنا اتكلمنا عشان يبقى عنده الاول قوه الردع اللي هي قبل ما يدخل اي حروب يبقى عنده القوه اللي اي دوله تانية تعمل 1000 حساب قبل ما تفكر انها تيجي تحاربها. قوه الردع دي اللي هي عند مصر ولله الحمد يعني تعتبر من احسن القوة اللي موجودة في المنطقة. جيش مصر والقوات المسلحة المصرية لازم تبقى مسلحة باستمرار بأحدث الأسلحة، بأحدث التكنولوجيا. ما هو جديد في العالم لازم يبقى موجود في مصر. معمول المعرض اللي هو بتاع الدفاع وبتاع التكنولوجيا وكل الكلام ده معمول في مصر. وزي ما احنا قلنا ان الفريق عبد المجيد صقر جه اتكلم وقال ان البلد القوي هو اللي ليه كلمته، هو اللي عنده اراده. جيشنا الحمد لله. ومعرفش انا في ليه ناس بتتضايق لما الواحد بيتكلم عن جيشه بحب، او بيتكلم عن بلده بحب، او بيتكلم عن الايجابيات في البلد. طب ما في سلبيات كتير يا سيدي فيه، وفي ناس تانية بتتكلم عن السلبيات. تمام. انا عايز اتكلم في شوية ايجابيات في بلدي انا حاببها. طب انت عايز تسمع سلبيات، روح انت اسمعها في الناس بتتكلم سلبيات فيه، والله عادي جدا. وهو عادي جدا لما يبقى في ناس بتتكلم سلبيات ويبقى في ناس تتكلم برضو في الايجابيات. هو ليه انت احادي النظرة يعني؟ ما هو عادي يعني. ليه انت حابب ان انت تحكي فقط في السلبيات، وان انت بتبين لنا فقط ان المستقبل كله اسود والحياة كلها مش عارف ايه، وان ابصر. طب يا سيدي انت يعني انت عايزني اخنق نفسي من دلوقتي عشان ترتاح ولا ايه يعني؟ عمال بس اديني. انا مش حابب اتكلم في السلبيات دي. انا حابب اتكلم في السلبيات. انا يا سيدي شخصي ايجابي. والله انا حر، دي شخصيتي انا حر فيها. انت شخص سلبي انت برضو حر. او انت شايف اللي انت بتعمله من وجهة نظرك انك ايجابي، انت حر. ولكن ما تحكمش عليا، او مش عشان انا اقول رايي انت تشتمني، او انت ليه زي ما انت بتقول رايك. انا مش من حقي ان انا لا اصادر على رايك ولا اشتمك والله كل واحد حر في رايه. فانا بحب بلدي يا سيدي، انا بحب جيش بلدي. انا دايما حابب ان بلدي تبقى احسن بلد في العالم واقوى بلد في العالم، ودايما انا بتمنى لها الخير كده. فين المشكله؟ انا شايف الجانب اللي هو المشرق فيها. فين المشكله؟ انا شايف ان الرئيس ورئيس الوزراء والوزراء، والله انا يعني ده رايي الشخصي برضو، انا شايف ان انت الناس دي شغاله عندنا. ايه ده؟ ايه الكلمه القويه دي؟ لا يعني ايه شغاله عندنا؟ الناس دي بيشتغلوا في البلد، او بيشتغلوا في اليوم، او بيشتغلوا في الاسبوع اكتر مننا احنا ما بنشتغل. يعني احنا بنأجز، يعني احنا بناخد اجازات وبنأجز وبنخرج. الناس دي بتأجز، لا الرئيس بيأجز ولا رئيس الوزراء ولا الناس دي، ما حدش فيهم بياخد اجازه. احنا بنأجز والله، الناس دي لا. فالناس دي كده يعني انت واخد اجازه والدنيا تمام، او رايح او جاي او خارج وهم شغالين.
فانا عشان كده بقول والله الناس دي شغاله عندنا. فالله يكون في عونهم. وانا شايف ان هم في حاجات ظاهره كتير من اللي هم بيعملوها وواضحه كل يوم في مكان، وكل يوم في افتتاح مشروع، في مؤتمر، في الناس شغاله. واللي اهم من كل ده ان احنا عندنا قواتنا مسلحه، وعندنا حكومه، وعندنا رئيس فاهم يعني ايه قوات مسلحه، وفاهم يعني ايه ان انت بتشكل السلاح بتاعك وتنوع السلاح مش من مصدر واحد، من مصادر مختلفة، بل بالعكس كمان انت بتصنع عندك، بل بالعكس دلوقتي بقى الاتفاق لما انت تروح تعمل اي صفقة طيارات بقى ولا مسيرات بقى ولا اي حاجة، انت بتتفق مع البلد المصنعة ان انت تشتري جزء، انما باقي يعني مثلا اخر حاجة عشان يبقى المثل حي، مصر راحت اتفقت مع كوريا عندهم طيارة مصر عايزة تشتريها، قالت احنا يا سيدي هنشتري 100، هنشتري منكم 30 ونصنع عندنا في مصر 70. يعني الموضوع مش اللي هو على قد ان احنا بنشتري وخلاص، لا لا، ده احنا بنشتري وبنصنع وبنعمل. فتحية كبيرة جدا للناس المصرية القائمين على القوات المسلحة والشغل اللي هم بيعملوه في مصر. كل يوم حدث، كل يوم موضوع، كل يوم حاجة جديدة بتثبت ان احنا الحمد لله بلد قوي، بلد يقدر يحافظ على حدوده، بلد ما عندوش مشاكل مع حد، واللي عنده مشكلة يا اهلا وسهلا بيه. عندك مثلا حاجة تانية برضو، المواني المصرية. الموانئ المصرية احنا كان في الوطن العربي كله محدش فيه عنده فكرة او محدش واخد المجال ده على محمل الجد الا فقط الامارات. الامارات عندها طبعا مينا جبل علي ده ما شاء الله عليه، وكانت واخدة مينا في البلد الفلانية والبلد، وحتى في مصر كانت هي واخدة عندنا مينا السخنة برضو. كانت الامارات كانت هي اللي واخده سوق اللي هو المواني، واخده بشكل جيد وواخده بشكل احترافي. واحنا مصر اللي موجودين في مكان غريب الشكل، يعني مكان العالم كله المفروض ان هو بيحسده على هذا الموقع. يعني احنا واخدين مكاننا وسط ما بين الثلاث قارات القدام، افريقيا واسيا واوروبا. احنا اللي في النص، احنا اللي في القلب ما بين الثلاث قارات القدام. يعني سيبك من القارتين اللي هم الجداد اللي هم امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه، عشان دول من يعني من حوالي 400 500 سنه بس يعني. ولكن مصر كانت يعني كان المسمى بتاعها كده قلب العالم القديم. العالم القديم اللي هي افريقيا واسيا واوروبا. طيب البلد دي بالموقع بتاعها ده، بقناة سويس اللي عندها، ازاي ما يبقاش فيها احسن مواني في العالم واحسن خطوط ملاحية في العالم واحسن واحسن واحسن؟ ازاي الموضوع متساب كده؟ الموضوع اتساب لحد لما جه حد فكر ان احنا بالوضع ده يا جماعة ما كانش المفروض ان احنا نبقى كده، لازم نبقى احنا في مكان احسن من كده بكتير. تعمل ايه البلد؟ راحت اول حاجة جميع المواني اللي موجودة قالت لك لا لا لا، الكلام ده ما ينفعش، تطوير كامل لجميع المواني الموجودة. المينا اللي كان مثلا في مجموع الارصفة مثلا 2 كيلو بقى 17، يعني مش 2 بقى 4 ولا 2 بقى 6 ولا 2 بقى 10، 2 بقى 17. يعني الكلام ده يعني هو كده. المينا اللي كان اللي هو الغاطس بتاعه اللي هو العمق بتاعه مثلا 8 9 متر بقى 18 19. ايوه قال لك لازم، لانك انت بلد محطوط في مكان قوي، فما ينفعش يبقى في مراكب في العالم مهما كانت اللي هي المراكب اللي هي التجاريه الكبيره دي، ان هي تبقى تيجي لحد مصر
وتروح واقفه كده في نص البحر، علشان انت ما عندكش لا الرصيف ولا الغاطس اللي هم يتحملوا المركب دي. مركب مثلا الغطس بتاعها مثلا 18 متر، دي ما تخشلكش وانت عندك مثلا 8 متر. فتعمل ايه؟ فالمركب تقف بالقرب من السواحل، وتبعت بقى انت بقى ايه، مراكب بقى تروح اللي هي بقى الصغيره، تروح تاخد منها الكونتينرات والشغل اللي عليها وتجيبه، ورايحه جايه رايحه جايه تفضي فيه. الله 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 الله. يعني انا جايه هنا، المفروض انا جايه مصر، عشان مصر زي ما احنا قلنا قلب العالم القديم وبتاع، عشان في النهايه انا اصرف فلوس ما بين اللي هي المراكب اللي هي رايحه جايه دي، وانا ابقى واقفه هناك ومستنيه، يبقى انا عمال بضيع في وقت وبضيع في فلوس عشان البلد دي ما هيش مهتمه بالموانئ بتاعتها ولا باللي هي الحركه التجاريه اللي في العالم. الحركه التجاريه في العالم لو كانت من 10 سنين كانت رقم، دلوقتي ضعفه. ولو كانت من 20 سنة مثلا كانت 10,000، دلوقتي 30 و35,000 مثلا يعني. فالشاهد من الكلام ان انت الحركة التجارية في العالم سنة عن سنة بتزيد، فلازم نبقى احنا بمكاننا ده نواكب هذه الزيادة. فجت الناس اللي هي فعلا بتنفذ، الناس اللي هي مش بتتكلم وتقول ولقد وضعنا حجر الاساس في يوم الثلاثاء وذلك. لا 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 لا، مفيش حاجه اسمها حجر اساس. حجر اساس ده يتحط في اخر المشروع، واحنا بنفتحه لما نحط الحجر الاساس اللي انتوا بتقولوا عليه. انما كان طبعا زمان بقى ايام حبايبنا القدام، حجر الاساس ومؤتمر وناس بقى وزحمه وبشر وصحافه وفيلم وقصه كبيره على وضع حجر الاساس. ايه اللي يحصل بقى؟ الرئيس طبعا يجي وده يجي وده يجي، ووضع حجر اساس لكوبري. انا نهار ابيض، رئيس وزراء والدوله كلها بتتهز عشان كوبري. الله، امال لو في مصنع بقى، ولو في مثلا مزرعه 500 متر ولا حاجه، يا ربي 500 فدان ولا حاجه، كان هيبقى الوضع عامل ازاي؟ المهم، فكان ده اللي بيحصل. انما دلوقتي لو احنا هنتكلم عن الطرق والكباري، دلوقتي مفيش موظف مصري بيروح افتتاح طريق او كوبري، ما عادش في الكلام ده. مش هقول بقى ان وزير، مش هنقول بقى ان في رئيس وزراء ولا رئيس اللي هو يروح في افتتاح طريق او كوبري او محور، ما حدش في الكلام ده. ولا حتى مثلا موظف رئيس الحي، موظف السكرتير رئيس الحي، ما بقاش في حد بيروح. لو في طريق بيروحوا يشتغلوه يفتتحوه ويشتغل، ولا في افتتاح ولا غيره. طريق مثلا 10-15 كيلو اشتغل وافتتح، محور 40-50 كيلو، محور 100-120 كيلو، كل طرق وكباري وزي ما قول شغالين. وبعد لما بيخلصوا بيشغلوا الطريق، ولا حد شاف ولا حد سمع. تمام. مفيش فكرة ان انت بتروح مؤتمرات، كاميرات، ناس حلوين كتير لابسين بدل وبشر كتير كده عشان وضع حجر اساس وبتاع، ونازلين بالبدل وطالعين بدل كتير قوي يعني عشان وضع حجر اساس في المشروع. لا لا، ما فيش الكلام ده دلوقتي. وانت قاعد كده شغال ان المشروع اشتغل، مش افتتاح المشروع. ما فيش حاجه اسمها وضع حجر الاساس، افتتاح المشروع. فالشاهد من الكلام، جميع المشاريع دي، جميع الشغل اللي تم في مصر في المواني، جميع اللي حصل في الفترة الأخيرة في مصر، ده يقول لك إن هو مصر اتحطت على الطريق الصحيح، خطت خطوات إيجابية جدا نحو الطريق الصحيح، الطريق اللي هو إحنا ما شفناهوش، ولا أبهاتنا شافوه، ولا جدودنا شافوه. إحنا طول عمرنا في اللي هي الفترات الأخيرة دي كلها ماشيين على قد القد. وعلى فكرة نغمة الدنيا غالية والحياة غالية وي وي وي. أصلا أنا يعني أنا عاشق اللي هي الأفلام القديمة.
انا عايز اقول ان نفس الكلام ده كان بيتقال في افلام من الثلاثينات، 1900 حاجه و30 يعني، و1900 حاجه و40 بيتقال فيها نفس الكلام، الدنيا غلا والاسعار بتزيد فالشاهد ان العادي في الحياه او سنه الحياه العاديه ان اسعار الاشياء بتزيد عشان المعروضات بتكتر والاصناف بتكتر وبيستجد حاجات جديده ما كانتش موجوده، فبيبقى لها سعر ما، فالسعر ده بيعلي معاه سقف الاسعار التانية. فهي الحياه من ايام لما عملوا حاجه اسمها افلام والناس بيتكلموا ان الدنيا غاليه وان الاسعار بتغلى، ده بقى الشيء الطبيعي بتاع الحياه. فمش عايزين بقى ناخدها نغمة لان هو ده العادي، لكن اهم حاجة في نتيجة البلد فيها شيء بيتغير، البلد فيها اشياء بتتغير، مش شيء واحد، اشياء بتتغير حدث ولا حرج بقى من جميع الاتجاهات. من زراعة، طبعا احنا كل شوية نسمع عن ان في معرفش كام الف فدان، معرفش مليون فدان، معرفش مش عارف ايه. عندك الصناعة، كل شوية المصنع الفلاني، المصنع العلاني حصل، المصنع مش عارف ايه، مصانع سيارات، التكاتك. ودي المشكلة الكبيرة جدا، التكاتك دلوقتي بقت خلاص القرار اتاخد، التوك توك كل حد عنده توك توك هيروح هيسلمه وهياخد توك توك وهيستلم مكانه عربيه برضه صغيره بتخش في الحواري، بس هيبقى لها نمر وبشكل شيك للاسف ان لو احنا اتكلمنا عن التكاتك يعني تحديدا، هو كفكره هي مش وحشه وفتحت بيوت ناس كتير، تمام، ولكن الناس اساءت استخدامه. بقى اول مفهوم للتوك توك في مصر، اول حاجه رقم واحد انك تمشي عكس. طالما انا معايا توك توك امشي عكس او امشي بالشكل اللي انا عايزه. لما تيجي في دماغي حاجه اعملها وانا ماشي مثلا يمين، فيجي فجاه يجي في دماغي ان انا اعمل كده، اعمل شمال يمين يعدي من فوق العربيات من تحت العربيه. يعني انت ماشي بعربيتك كده عادي تلاقي توك توك معدي من فوقك كده معدي من تحتك. المشكله ان الناس اساءت الاستخدام بشكل مفرط، لكن هو كفكره هو لا مش وحش، فتح بيوت ناس، ولكن السواد الاعظم من الناس بقوا الفكره الاساسيه في التوك توك ان احنا لازم نمشي عكس، ان احنا نمشي باي، مش هو عكس وخلاص، باي شكل احنا عايزينه، اللي يجي في دماغنا بنعمله دون مراعاه. لاقيين ان في حاجه اسمها ان انت ماشي في اليمين، ان انت ماشي في اتجاه واحد رايح، وان الاتجاه التاني اللي جاي، وان لازم تخش كده ولازم تدي اشارات ولازم لا ما عندهمش المفاهيم دي نهائي. فصراحه احسن حاجه حصلت ان هو يتشال، فده حاجه من ضمن الحاجات، التصنيع اللي ويضاف على ذلك المنطقه الاقتصاديه اللي هي عند قناه السويس. المنطقه الاقتصاديه دي والناس اللي كانت بتحارب في الاول الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي لما قال انا هعمل قناه السويس الجديده، طلعوا عليه بقى اللجان وطلع عليه الاخوان وطلع عليه الناس وتفريعه، وراح تعمل لنا تفريعه وتصرف وتلم فلوس البلد وتحطها وتعمل. هو كل اللي عمله ان هو قال انا هعمل قناه السويس جديده، واللي عايز يدفع ويبقى ليه فيها اسهم اهلا وسهلا، والناس دفعت والناس شافت ان في حاجه حلوه بتحصل. طبعا هم كالعاده بيشككوا في اي شيء بيحصل في مصر، بيشككوا في كل شيء حلو في مصر، بيشككوا في صوابع ايديهم حتى يعني. فده مش ايه، ما هوش الجديد يعني. فبناء عليه فضلوا يشككوا فيها. اتعملت قناه السويس الجديده واشتغلت قناه السويس الجديده وبقى لها سنين شغاله، وقال لك احنا عندنا يا جماعه منطقه اقتصاديه. فضلت في الاول شويه كده يعني ما حدش لسه مهتم بيها، لحد لما الصين قالت لك ايه، طب ما تخلينا نجرب. جه الحاج ابو حنان فرض على الصين طبعا الضرائب الكبيره دي، وكان
هو فرض على كل العالم، بس الصين تحديدا عشان هو في صدام بينه وبين الصين فرض عليها شويه يوصل ل 145% وينزل لحد 80% كده يعني. ومن ضمن البلاد طبعا مصر، فرض على مصر 10% ضرائب، وعلى اي طبعا حاجه في يعني اي حاجه بتتصدر من مصر يعني. وفرض على اسرائيل 18% على فكره عشان نبقى بس الكلام واضح برضه يعني مصر 10 واسرائيل 18%. فالصين تعمل ايه؟ قالت لك لا، طالما بقى يعني الكلام كده تعالوا بقى نشوف المنطقه الاقتصاديه في مصر. هي عملت ايه الصين قالت لك اول حاجه مصر موقعها ده طبعا ما فيش احسن من كده، يعني بالنسبه للي هي المواد الخام عندها مواد خام، بالنسبه طبعا حركه النقل وحركه موجود كل حاجه. طب انا ليه ابقى انا في اخر الدنيا كده في اقصى الشرق وانا عايز اودي بضاعه لاوروبا ولا افريقيا ولا طب ما هو راحت عامله ايه الصين؟ راحت جايه على المنطقه الاقتصاديه اللي في قناه السويس وراحت عامله مصانع فيها. جربت الاول بمصنع واثنين وثلاثه لحد لما وصلوا لحد اللحظه اللي احنا فيها دي 180 مصنع في المنطقه الاقتصاديه. لما بدأوا بعد مصنع واثنين وثلاثة واربعة وخمسة وعشرة الدنيا تبقى كويسة، الهند جت على طول، كوريا جت على طول. دلوقتي بقى في تنافس قوي في المنطقة الاقتصادية على مين يلحق. والدليل على كده الصين لما جت كان أول اتفاق إن هي عايزة 1,700,000 متر مربع، تمام؟ يعني دي كانت شايفة إن هي مناسبة ليها. جت لما عملت مشروع والتاني والعاشر والعشرين والتلاتين، لما وصلت النهارده ال 180 مشروع راحت جايه لمصر. طب السلام عليكم. وعليكم السلام. يعني معلش انا اسفه، ايه في ايه؟ قال لها، فقال لهم احنا كنا بنحكي ان احنا خدنا 1,700,000 متر مربع صح؟ قال لها صح. معلش احنا والله انا اسف. طب ايه يا ستي اللي مزعلك؟ انا عايزه 7 مليون متر مربع تاني فوق اللي انا خدتهم، مش 7 بيهم، لا 7 تاني فوق اللي انا خدتهم. 7 مليون متر مربع فوق اللي هو المليون و700، بقى انت بتحكي في 8 مليون و700 الف متر مربع. الصين فقط خدتها علشان عايزه على 2030 يبقى الصين عندها قد ايه؟ 1000 مشروع، 1000 مصنع في المنطقة الاقتصادية في قناة السويس. التفريع، الاخوان بقى الاخوان واللي جاي التفريع لم فلوس البلد عشان يعمل تفريع ولا ليها لازمة. طب ما هي الدنيا اصلا شغالة. ادي يا باشا اتفضل. طب المصانع دي مش هتبقى محتاجة حركة نقل اكتر؟ ده مين؟ ده على فكرة الصين فقط، ده لسه الهند وكوريا وباقي البلاد. احنا بنحكي في الصين 1000 مشروع في مساحة داخل في 9 مليون متر مربع. دي الصين فقط، باقي المصانع لسه وباقي الدنيا دي كلها لسه. فاحنا بنحكي على شيء قوي جدا بيحصل. طيب الشيء القوي ده هو المركز بتاعهم كده المصانع دي في قناة السويس، فالموضوع مش صعب ولا بعيد يعني، هم كده في قناة السويس. جميل. طيب نعمل ايه تاني؟ راحت البلد جايه عاملين خط سكه حديد محترم كده قوي، ياخد من السخنه وياخد من هناك والمصانع والدنيا، ويودي على فين؟ ويودي على العلمين، ويودي على البحر المتوسط. يعني بياخد من الاحمر يودي على المتوسط. خط سكه حديد سريع، خط سكه حديد سريع، مش سريع افراد بس، لا ده سريع افراد وسريع للي هي نقل اللي هي المنتجات المصنعه دي كلها، يعني انها تتنقل للبحر المتوسط على اساس ان هي تتحمل وتروح يعني على اوروبا والكلام ده كله في مراكب. يبقى انت عندك قناه السويس وعندك خط قطر وعندك بنيه اساسيه وتحتيه في الطرق والكباري في مصر، خلت مصر مصر بقى ليها مركز على مستوى العالم في البنيه الاساسيه للطرق. احنا مصر، احنا كان كل اللي عندنا في مصر قبل ما يجي الرئيس عبد الفتاح السيسي كان عندنا 6000 كيلو فقط. احنا بقى لنا ترتيب. فانا اعتقد ان كل اللي هو بيحصل ده وكل اللي احنا شايفينه في مصر ده، وانا اتكلمت على فكره في
كام جانب؟ 2 3؟ في 100 جانب لسه، في 1000 حكاية لسه. كل مصنع وكل طريق بيتعمل والناس اللي موجودة اللي بتحكم مصر دلوقتي شغالة عليه، كل طريق له حكاية، كل مصنع وله حكاية، كل حاجة بيعملوها ليهم مننا 1000 تحية. فاللي يجي ويشكك في دور مصر او في مجهود مصر او في اللي بتعمله مصر، او يحاول ان هو يهمش من دور مصر، والمفروض ان هو مصري بس طبعا عايش بره في انجلترا والدنيا جميله والحياه حلوه والفلوس رايحه وجايه، وكل اللي بيشتغل عليه تهميش الدور المصري، ويوصل لك فكره ان مصر ما فيش فيها فايده، مصر خلاص، مصر رايحه، مصر في سكه الذهاب بلا عوده. يعني احنا في عز اللي احنا فيه ده كله، في عز ان احنا بنشوف حاجات ما شفناهاش قبل كده ولا عدت في تاريخنا بنشوفها. يا راجل انا والله فاكر موقف، كان في وصلة جديدة بتتعمل فين يا رب؟ في كوبري اكتوبر. طبعا كوبري اكتوبر احنا عارفين ان هو بياخد من الدقي لحد مدينة نصر، لحد صلاح سالم في مدينة نصر يعني، او طريق النصر في مدينة نصر. لا طريق النصر مش صلاح سالم، طريق النصر. تمام. فطول ما هو ماشي كوبري، يعني كوبري 6 اكتوبر ده، طول ما هو ماشي في نزلات وفي طلعات، في نزلات وفي طلعات. فكان في تكمله من بعد العباسيه، المفروض ان هو انت هيكمل شويه قدام، يعني العباسيه ده، يعني العباسيه بعدها صلاح سالم كده عند اللي هو التقاطع، المفروض ان هو كان ده نهايته، فالمفروض ان هو كان هيكمل لحد لما يروح طريق النصر. قعد والله انا فاكر تقريبا 7 8 سنين عشان نعمل الوصله دي. الوصله دي قعد 7 8 سنين. يا جماعه احنا صباح الخير كوبري، مساء الخير كوبري تاني، وتيجوا انتوا تقولوا ان مصر ما فيش منها فايده؟ ما انتش شايف حاجه في مصر؟ يعني بلاش كده. العاصمه الاداريه الجديده ونقل جميع الوزارات ونقل جميع الحكومات في العاصمه الاداريه الجديده. احنا قبل 2010 لما كان انا عندي مثلا مشوار، فانا هاخد كوبري اكتوبر من الجيزه من الدقي وهروح بيه لحد ميدان العباسيه. لو انا خرجت الساعه 1:30 2 في مشوار ياخد 7 دقايق بالعربيه، انا بقعد فيه 1:15 1:30. اقسم بالله هذا حصل معايا انا شخصيا يعني. طيب والكلام ده قبل 2010. طيب لو الكلام ده موجود لحد دلوقتي وجميع الحكومات وجميع الوزارات موجودة في مصر، لو كل ده موجود دلوقتي لحد دلوقتي، كل الوزارات في مصر مش في مصر يعني، في القاهرة الكبرى اللي احنا فيها دي اللي هي القاهرة والجيزة، لو اتبقت كل الوزارات والأماكن الحكومية في مكانها زي ما هي، ما اتنقلتش العاصمة الإدارية الجديدة، كان ايه وضعنا؟ كان نفس المشوار اللي انا قبل 2010 بعمله في 1:15 وهو اصلا 7 دقايق، اعتقد ان هو كان هياخد 4 ساعات دلوقتي. ده اقل وقت، ده لو انا فكرت اروح يعني اللي هو احسن لي ما اروحش يعني. ف فيعني فالشاهد من الكلام دي امور احنا لو احنا حابين نتكلم عن اللي الناس دي بتعمله في مصر، الحكومه بتعمله، الكلام مش هيخلص. ولكن في ناس مش شايفه الصوره كده، والناس اللي مش شايفه الصوره دي كده هم احرار يشوفوا ما بدلهم. ولكن بلاش بقى يبقوا متسلطين علينا احنا في لا وازاي وانتوا غلط وانتوا ساكتين وانتوا عاملين. لا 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 لا، انت شايف برضو دي وجهة نظرك، انت شايف كده، انت حر، انت حر في وجهة نظرك تماما. ولكن ما تفرضش علينا احنا بقى نعمل ايه ولا نشوف ايه، ولا انت وجهة نظرك هي السليمة واحنا وجهة نظرنا هي غير سليمة، فاحنا لازم نسمع كلامك ونعمل اللي انت عايز تعمله. لا يا سيدي الفاضل، احنا عندنا وجهة نظر، لازم احنا نكون وجهة نظرنا دي نعتز بيها، احنا احرار فيها وانت حر في وجهة نظرك. ولكن انت كل اللي شغلك انك فقط
تفضل بس انك تغلط في الحكومة المصرية وتغلط في الرئيس المصري وي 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 فقط من باب ان انت تعمل بس يعني فقط ارقام يعني. فلا لا، هذا كلام غير مقبول. بلدنا كل يوم فيها جديد واحنا شايفين، واحنا يعني ما فيش اصل ما فيش حاجه مستخبيه، ما فيش حاجه. يعني تعالى مثلا السكه الحديد. السكه الحديد دي كنت انت اخر شيء ممكن ان انت بس تفكر فيه ان انت ممكن تروح تركب قطر. ليه؟ اول حاجه بهدله من اول المحطه، زحمه وبهدله، والدخله اصلا بتاعتها والخارجه منها حاجه صراحه. لو انت عندك ايه والله انت ممكن تفكر اما تروح. تعالى دلوقتي شوف محطه مصر. محطه مصر دلوقتي كانك داخل متحف، كانك رايح في يعني مكان، عارف، كانك داخل مثلا مطار. معموله ولسه شغالين فيها برضو، معموله بشكل ايه ومعموله فيها براكن ايه ومعموله جو ايه ودنيا ايه، وضع تاني مختلف. وتروح دي بالنسبه للمحطه. تعال بقى القطارات. انت كنت بتركب القطر من دول وبيبقى مفيش قطر تقريبا، يعني تقريبا مفيش قطر في شباك، الشباك فيه ازاز يعني ما كانش فيه ازاز موجود، الشباك موجود كهيكل. هو الشباك بيبقى عباره عن شباك طبعا، وفي خطوط كده ايه، في حديد كده، تمام، مثلا حديد في مثلا 4-5 حديدات وفي ازاز. تقريبا كان كل ازاز مش موجود، والحديد موجود سيخ او 2 يعني. والقطر بقى حالته حاله والدنيا حالتها حال. تعال شوف جميع قطارات مصر دلوقتي بقت شكل تاني، بقت حالة ايه، التنجيد ايه والقطر ايه والحجز اونلاين والدنيا وتكييفات ايه ده ايه ده ايه ده. وبعد لما كان مثلا في مثلا قطر بيروح من سين لصاد كل 7 ساعات قطر، لا ده بقى كل ساعتين في قطر بيروح. اللي هو ليه يبقى فيه الزحمه بالشكل ده؟ يعني بقى بدأ يبقى فيه ناس مهتمه بالانسان اللي هيركب القطر. فالانسان اللي يركب ده لازم اول حاجه يركب باحترامه، بنظافه، بشياكه. دي رقم 1. 2، المكان اللي هيركب فيه لازم يبقى مكان نظيف، مكان محترم، مكان يستحق ان انت تروح تقعد فيه وتدفع فيه التيكت بتاعه. طيب لما انت تجيلك ناس تهتم بيك كده وتبص لك البصه دي وتحاول ان هي تعمل كل شيء ان هو في صالح المواطن المصري. طيب انا عايز ابني بلد، مش لازم ابني البلد دي في الاساس لازم اول حاجه بسم الله البنيه التحتيه؟ عشان كانت كل الناس بتشكك، هو انت شغال بس طرق وكباري، طب ما فيش مصانع؟ طب انت المصانع هتجيلك منين؟ والمستثمرين هيجوا ازاي وامتى وفين علشان يعملوا عندك مصانع وانت ما عندكش طرق اللي هي هتمشي عليها العربيات اللي هتشيل المنتج بتاعي عشان تصدره او تبيعه؟ فلازم بسم الله بنية أساسية قوية جدا، طرق، كباري على مستوى مصر كلها، محاور على مستوى مصر كلها. بنية أساسية عندك برضو السكة الحديد اتغيرت ودخل في مصر مفهوم سكة حديد جديد، قطر بضاعة سريع. ده احنا بالنسبة لنا هنا في مصر ما أنزل الله به من سلطان. يعني احنا قبل كده كان بالنسبة لنا يعني ما هيش من ضمن مفردات الكلام اللي احنا نعرفها يعني اصلا يعني ما عندناش المفهوم بتاع قطر بضاعة سريع. احنا ننشأ على ان في قطر بضاعة اللي هو ايه، اللي هو لو انت جريت جنبه انت تسبقه. ده اللي احنا نعرفه عن قطر البضاعة. اول حاجة طويل جدا، انت لو هو معدي وانت في مزلقان واقف بعربية انت ممكن تنام وتصحى عشان يعدي. ليه؟ اولا بطيء، ثانيا عربيته كتيره جدا. فاول مره يدخل في حياتنا حاجه اسمها قطر بضاعه سريع. ده اللي انا ما اعرفوش، ده اللي هو قال لك من السخنه لحد العلمين في ساعتين. مين ده يا عم؟ ده لو انا بالعربيه انا مش هينفع اعمل كده. قال لك لا لا لا، في يعني كل هذه الامور وفي طبعا 1000 امر غير كده، وفي حاجات كتير جدا غير كده. كل ده الناس دي مش شايفاه.
طالما الناس دي ما هياش شايفة جميع الأمور بهذا الشكل، وبرضو شايفين ان مصر من سيء لأسوأ، وان مصر راحت، وان مصر مش راجعة، يبقى انت لابس نضارة سودة على عينيك. انت مش شايف، انت لابس نضارة سودة وقافل عينيك، مش شايف اي حاجة تانية. ولو كانت دي وجهة نظرك عن مصر، او ده اللي انت شايفه في مصر ومش شايف منها امل، فالامل الوحيد انك تبعد عن مصر، وربنا يبارك لنا في مصر، وتحيا مصر.